خلاص ابتدى تسجيل. السلام عليكم ورحمة الله، ازيكم كلكم؟ عاملين ايه؟ يا رب كلكم تكونوا بألف خير، وإن شاء الله 2026 تبقى بداية خير علينا جميعا يا رب. ونقدر نعمل فيها كل اللي احنا بنتمناه وأكتر بإذن الله يا رب. التسجيل بإذن الله بينزل على قناة اليوتيوب. لا، مش بحتفظ بحاجة، كله بينزل بإذن الله على قناة اليوتيوب. الحاجات المدفوعة بس هي اللي بتبقى لو في تسجيل بيبقى مع الناس اللي دفعت يعني. لكن الحاجات المجانية كلها موجودة على اليوتيوب، تقدروا تشوفوها أي وقت زي ما انتوا عايزين. طيب، نرجع كده للحته اللي انا كنت بقولها قبل التسجيل، ان انا ابتديت بان انا عملت لكم بوست او 5 بوستات نزلوا على الانستجرام، نزلوا على جروب الفيسبوك للناس اللي موجوده في جروب الفيسبوك. بنتكلم فيهم ايه الحتت بتاعه التخطيط، ونركز على ايه والاولويات ايه، ونعمل السمارت جول ازاي، والمراجعه ازاي، والتقييم، وكل الكلام الحلو ده. ولو هنيجي نتكلم برضو على حته التخطيط، عاملين كورس مجاني كامل على اليوتيوب، 10 حلقات يساعدوكي تبتدي تخطيط لحياتك. ايا كان بقى، انت لسه طالبه، اتجوزتي، مخلفه، امراه عامله ومتجوزه، يعني ايا كان وضعك ايه هيناسبك الكورس المجاني اللي موجود على اليوتيوب. وفي كورس تاني مدفوع، يقدر بقى يمسك لك الحياه كلها من الاول للاخر. يعني معانا ناس تقدر ان هي تقول لكم الكورس فرق معاهم ازاي في حياتهم. فده موجود وده موجود وده موجود. فحبيت النهارده يبقى الموضوع مختلف، يبقى مش انا ازاي هخطط. احنا اتكلمنا في حته التخطيط دي كتير قوي، يعني هتلاقوا لي حاجات مسجله كتير قوي على التخطيط. لكن النهارده حبيت ان السيشن بتاعت النهارده تبقى فيها حته حاجه بتلمس الناس كلها، اللي هي كله او اغلب الناس بتحب حته انها تستغل فرصه سنه جديده، شهر جديد، السبت الجاي هبدا الدايت، عارفين انتوا الحاجات دي، بدايه علشان ابتدي، ويبقى الحماس كله واخدني. وبعد فتره ممكن الحماس ده يطفي، يقع، ما اقدرش استمر. فازاي نقدر ان احنا نستمر؟ فحبيت ان ده يبقى محور سيشن النهارده علشان يساعدكم تكملوا. مش انا ابتديت والبدايه حلوه، طب وبعدين؟ حتى الناس والله اللي كانوا معايا في الكورس قلت لهم اسمعوا السيشن بتاعت النهارده، يمكن تكمل معاكم او تفرق معاكم، يمكن انا ما استرسيتش عليها كفايه فاسمعوها تاني. يعني حبيت ان انا اخد الموضوع من زاويه مختلفه شويه. آه سيشن النهارده كده مش معموله عشان ازاي بقى نكتب تو دو ليست، مش مكتوبه، مش عشان نحس ان احنا عملنا اللي علينا. السيشن بتاعت النهارده علشان مينلي كده نفهم نفسنا. طبعا هي معموله شويه بالنهج بتاع العلاج المعرفي السلوكي او بالسي بي تي. فيها الحته النفسيه، طبعا انتوا عارفين انا بحب الحته دي. عشان نفهم هو احنا ليه بنبتدي، وبعد كده الحماس ده بيروح. خلاص، ليه بنقف قدام نفسنا نبتدي بقى جلد الذات يعلى بقى، ونبتدي هو انا ليه دايما كده، انا ليه دايما بقع، انا ليه دايما ما بكملش؟ لا. فالسيشن بتاعت النهارده مينلي عشان الحته دي. الناس اللي اول مره تشرفني، اهلا وسهلا بيكم. انا اسمي خلود زيان. انا ماجستير مهني في الصحه النفسيه، واخصائي ارشاد نفسي من معتمد من جامعه عين شمس، ومدرب معتمد برضو من جامعه عين شمس، سيرتيفايد بروفيشنال كوتش من ليجاسي كوتشنج انستيتيوت. و ليا محتوى طبعا على السوشيال ميديا، سواء في الصحه النفسيه او ما يخصها بشكل عام. تعالوا كده بقى في الاول ايه، احنا عايزين نفرفش كده ويبقى في تفاعل، انتوا عارفيني نعمل سيشن، يبقى عايزين ايه، ناخد وندي ونسمع مع بعضينا. عايزاكم يا اما تفتحوا ترفعوا ايديكم ونفتح الشات، او تكتبوا في الكومنت كلمه واحده توصفي بيها احساسك ناحيه تخطيطك للسنه الجديده. ايه هي؟ مم. يلا هفتح الشات اهو، ولو حد عايز يفتح المايك يقول. تحدي، حلو. ايه كمان؟ شكرا يا حنان. السؤال تاني، السؤال ايه احساسك في كلمة توصف بيها احساسك ناحية تخطيط السنة الجديدة، حاسة بايه ناحية تخطيط السنة الجديدة؟ تنظيم، تغيير، مرن، توازن. انا بداية السنة عندي بالهجري، اوكي. تفاؤل، امل، فكر جديد، بالراحة، محاولة، هدوء، هدوء، تدريج، استمرارية. اهلا بك يا نور، توازن. حلو قوي قوي.
قوي. انا شايفه اسامي حقيقي والله يا جماعه، انا مبسوطه ان انتوا النهارده معايا لان انتوا وحشني. يعني الناس سواء بشوف اساميها على الفيسبوك او بتطلع تعمل كومنتس، فانا حقيقي وحشني يعني. انا تفاعل مع عايزه كل. اسلم عليكي. السلام عليكم، سلام سريع كده، انت وعليكم وحشاني. السلام ورحمه عامله الله، اهلا ايه؟ اهلا. الحمد اخبارك ايه يا لله. حبيبتي؟ تمام. الحمد لله، عشان فضل بس ونعم ممكن ما الله. اعرفش اكمل معاكم ال السيشن يعني، بس قلت اسلم عليكي. منوراني يا ياسمين، منوراني يا حبيبتي. حبيبتي حبيبتي تسلمي لي يا رب، اهلا ربنا بيكي، اهلا. ينفع بيكي يا رب ان شاء الله، ولو متسجله يبقى كتر الف خيرك. متسجله ما تقلقيش، متسجله ماشي وهتنزل على اليوتيوب باذن الله. ان شاء الله. تمام يا حبيبتي تسلمي. نورتيني يا حبيبتي، نورتيني. طيب حلو قوي، استمرارية ونقول تاني ليه لأ. حلو قوي دي، ونقول تاني ليه لأ. حلو يا مروة. استمرارية، حلو. اوكي، حلو قوي. في احاسيس كتيرة، في هدوء وفي توازن، في استمرارية ونقول تاني وليه لأ. في حاجات كتير، حلو. كتير مننا بيبدأ السنة قبل كده، او مثلا نظام جديد او عادة جديدة، بنبقى احيانا حاسين كده احساس جميل قوي، احساس ان المرة دي غير. يلا انا المره دي جاهزه، المره دي هكمل. وللاسف احيانا بعد شويه، من غير سبب واضح، يعني من غير ما يحصل اكشن معين او حاجه كبيره تخلينا نقف، لا ساعات بيبقى ما فيش سبب واضح، بنلاقي نفسنا واقفين ومش مكملين، مش فاهمين هو في ايه. عاده او في الاغلب بنفسر اللي حصل ده بتفسير غالبا واحد، ان المشكله فينا. يعني عاده بنقول احنا فينا مشكله. بنبتدي نلوم بعض او بنلوم نفسنا يعني. آم، انا مش ثابته، انا مش عارفه اكمل، انا حاولت كذا مره ومفيش فايده، الكلام ده كله كل مره بتحمس وبس، عارفين. بتبقى الفكره دي كلها جلد ذات وملهاش اي علاقه بالواقعيه. تعالوا بقى اقول لكم الفرق بينهم. اوكي. احيانا طبعا العلاج المعرفي السلوكي بيقول لنا ان في مجموعه من اخطاء التفكير الشائعه بيننا كلنا او بين ناس كتير قوي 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 وبعضها. آه، اخطاء التفكير دي كتيره خلاص، يعني عددها 10 11 حاجه زي كده. طيب، بتفرق من حد للتاني، واحيانا في حاجات بتبقى عامه قوي، واحيانا الواحد بيبقى عنده اكتر من خطأ تفكير. في موقف زي ده، لما الفكره بتاعت انا اللي مش ناجحه، او انا اللي فشلت، او انا اللي مفيش فايده فيا، او انا اللي كنت متحمسه وبس، او الفكره دي الغير واقعيه دي اللي كلها جلد ذات، ممكن تبقى مثلا خطأ تفكير اسمه تصفية. في كذا خطأ تفكير، أنا هكلمكم عن مثلا واحد النهاردة، وليكن خطأ التصفية. ده بيكون شكله إزاي؟ لو أنا ماشية على مسار التخطيط بتاعي، ومرة واحدة وقعت، دي الفكرة اللي تيجي في دماغي إن أنا فاشلة، أنا مش ناجحة، أنا حاولت ومفيش فايدة فيا. دي فكرة غلط. أنا عملت إيه؟ يعني إيه تصفية أصلا؟ التصفية دي إن أنا بسيب كل حاجة كويسة أنا عملتها في حياتي، وبقفش وبركز على السلبي وبس، مش عايزة أشوف غيره، مش عايزة أبص على حاجة تانية. أنا عينيا عاملة كده، عارفين الحصان اللي عينيه متغطية؟ أنا عاملة كده، كل تركيزي على السلبي فقط. عملت تصفية لكل الحاجات اللي أنا بعملها في حياتي من حلو ووحش، وركزت على الوحش بس، حطيته تحت العدسة المكبرة. طب حقيقة الفكرة إيه؟ الفكرة الغلط اللي أنا بقولها دي حقيقتها إيه؟ حقيقتها إن الوقوع دي حاجة طبيعية، وإن مفيش حد ما بيقعش، وإن مفيش طريق هتكملي فيه طول العمر من غير ما تقعي. لازم تقعي وترجعي تاني تقومي، ده الطبيعي. هو غير كده ده اللي مش نورمال. لكن النورمال إن الوقوع دي حاجة طبيعية جدا. الخطأ جزء من مرحلة التعلم، فإن أنا أقع وأرجع تاني، ده النورمال، ده الطبيعي. فلما اثبت فكره زي دي واشيل الفكره الغلط اللي هي ان انا فاشله، وابتدي اثبت الفكره الجديده واشتغل عليها، وكل ما يحصل حاجه ارجع وافوق نفسي، ولا الفكره دي غلط ما تركزيش عليها، الفكره دي صح ونشتغل عليها ازاي. طبعا في السيشنز وفي الجلسات العلاج المعرفي السلوكي بنشرح ازاي تركزي على الفكره نفسها. بس ابسط حاجه، اقعدي قوليها لنفسك، اقعدي قوليها لنفسك، انا لا الوقوع دي حاجه عاديه، كل الناس بتقع.
فبدل ما أعمم الموقف، أو مثلا ممكن يبقى خطأ التفكير تعميم، إن أنا وقعت في كذا حاجة تانية، فأنا متوقعة إن أنا في أي حاجة هخشها بعد كده أنا هقع، أنا مش ناجحة. فأنا عملت إيه هنا؟ عملت تعميم، وغيرها طبعا من أخطاء التفكير المعروفة. خلاص. فبتبقى الفكرة كلها في إيه؟ إن أنا طبعا الموضوع شوية برضو راجع للاستحقاقية، مش هكدب عليك، واحنا عملنا سيشن قبل كده عن الاستحقاقية، هتلاقوها على اليوتيوب. بس انا دلوقتي مش عايزه اقعد ارجع بقى في الماضي واشوف، انا عايزه اصلح الفكره دي وموف اون، عايزه اكمل لقدام، اعمل ايه؟ ما تفكريش كده، غيري الاساس. الاساس هو الفكره. انا كلمتكم قبل كده ان في مثلث 3 اعضاء كده. الضلع الاولاني اللي هو الفكره، والفكره بتجيب شعور، والشعور بيجيب سلوك. فبالتالي لما الفكره هتتغير، شعوري نفسه بدل ما هو كان احباط وازعاج وحزن، لا، شعوري هيتغير، فبالتالي سلوكياتي هتتغير. فبدل ما انا امسك في الوقوع وما اقومش، ما هو انا فاشله، هقوم ليه؟ ما انا خلاص انا وحشه، ايه اللي هيخليني اقوم؟ لا، لما الفكره تتغير ان الوقوع ده طبيعي، خلاص، طب ما هقوم وهقع تاني عادي، انا هقوم. فساعتها السلوك بتاعي هيتغير، وهكذا. تعالوا نبتدي كده بتمرين عملي مع بعضينا. خلاص. هناخد الاول علشان نجهز لاي تمرين، ناخد كده ايه ديب بريس مع بعض. ناخد نفس كبير قوي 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 من مناخيرنا في 4 عدات. نحبس النفس جوانا 4 عدات، ونطلع النفس زفير بالراحة في 6 عدات. يلا بينا. هتقفلي عينيكي خلاص، تسألي نفسك آخر مرة وقعتي فيها أو وقفتي فيها في هدف، إيه الكلام اللي قلتيه؟ إيه الصوت اللي جواكي؟ الصوت اللي جواكي قالك إيه؟ قلتي إيه لنفسك؟ وعايزاكم تكتبوا الجملة دي قدامكم، سواء في ورقة سواء في الشات هنا معانا، من غير تجميل، من غير ما تعملي لها فلترة، اكتبيها زي ما انت قلتيها لنفسك المرة اللي فاتت. آخر مرة وقعتي قلتي لنفسك إيه؟ يلا وروني كده الجمل بتبقى عاملة إزاي. أنا على طول مش أحيانا للأسف. أوكي يا آلاء. ماشي يا نور، ماشي حبيبتي. حلو قوي يا سارة. سارة بتقول قدها إن شاء الله. جميل. ميرو مفيش فايدة. سارة بتقول بتستهبلي يا فوزية وبتدلعي ومش واخدة أمورك جد. أوكي. نهلة بتقول أنا دايما مش ملتزمة. ده تعميم شوية يا نهلة، يعني خطأ التفكير هنا ده تعميم. آه قدرتي تعمليها مرة هتعمليها تاني. برافو يا آلاء. إيمان قومي وحاولي تاني، انتي قدها تقدري. برافو يا إيمان. جهاد لو لومت نفسي وقلت تستاهلي، جلد ذات ده يا جهاد. محتاجة أبطل كسل وأفوق لنفسي شوية يا ريهام. قلت لنفسي عمرك ما هتتعدلي، جلد الذات للأسف، وإني مهما حاولت مش هنفع، وإني فاشلة. الموضوع محتاج شوية تخطيط بس، لكن المرة الجاية هننجح إن شاء الله. برافو يا روان. فشلت ومش هقدر أكمل، لازم تفضلي تحاولي وما تيأسيش. قلت لنفسي إني ما عنديش إرادة وعمري ما أعرف أخس. أوكي. طيب، عايزاكم دلوقتي سواء اللي كتبوا في الشات أو اللي كتبوا في ورقة وقلم عندهم في البيت، اقروا الجملة وتخيلي الجملة دي اتقالت لبنتك، اتقالت لصاحبتك، هتسيبيها وهي كده؟ قولوا لي. هتسيبي صاحبتك أو بنتك يتقال لها كده؟ حاولي تاني يا سلومة. أنا مش نافعة، ربنا يقدرك لا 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 أبدا، لا طبعا هشجعها. حلو. لا طبعا مش هسيبها، هفضل معاها ساعة تغييرها. برافو. حلو. اعتبري نفسك بقى الشخص التاني ده. أنا فاهمة يا سلمى، بس عشان الكلام ما يختلطش على بعض، سلمى بتقول اللي احنا هنعمله بقى. أوكي. حلو، هي وسارة، برافو عليكم. طيب هنعمل إيه بقى دلوقتي؟ هنغير الجملة دي بجملة تانية ألطف، واقعية ومش غلط. اوكي، يعني هنغير الفكرة دي بفكرة تانية واقعية، مش تعميم، مش تصفية، مش وصم، لان ده برضو من اخطاء التفكير الوصم، اني اوصم نفسي بان انا طول عمري كده فاشلة ومش هتغير، ده وصم. فغيروا الجملة بجملة ألطف، تكون واقعية اكتر ومش غلط.
يلا كل اللي شاركوا بقى انا عايزه اشوف الجمل بتاعتكم. انا هقرا مثلا المثال بتاع سلمى. سلمى بتقول لنفسها ايه؟ حاولي تاني يا سلومه، استعيني بربنا وهتقدري ان شاء الله. حلو جدا. وكان في كمان ساره بدوي بتقول لما تتحطي قدام هدف اقول لها انت قدها. برافو عليكي يا ساره. ها، بقيه الناس انا عايزه الناس اللي شاركت وكتبت تكتب لي الجمل الجديده بتاعتها. يلا بينا. الله عليكي يا ميرو، انت مش اقل من حد. برافو عليكي. التغيير محتاج محاولة وتشجيع والصبر واليقين من عند الله. هي لي آلاء. مروة انت قدها وهتقدري حتى لو مش بيرفكت، بس هحاول. محدش طالب مننا البيرفكت. بيرفكت ده وهم، ما بنجريش ورا وهم. هتحاولي وهتقدري. برافو عليكي. جهاد، ايه يعني لما تغلطي في مرة انت طول الوقت مشدودة وبتشدي، ما بتبصي وبتسدي، انا اسفة، ما بتبصيش للوحش بس. برافو عليكي. منى، انت قدها. برافو. اوكي، انا مش عايزاكي يا نهله تبرري. نهله بتقول لاني عندي التزامات كتير من غير اي حاجه، ممكن لو هبدا حاجه جديده محتاجه تكون بسيطه عشان اواظب بس. مش محتاجه نبرر. اوكي. انا عايزاكي لما تيجي واحده من صحابك يتقال لها حاجه زي كده، هتقعدي تبرري لها ولا هتطبطبي عليها وتحضنيها وتقولي لها ما تقلقيش، انت هتبقي اقوى، انت هتبقي احسن؟ هتقعدي تبرري وتقولي لها اصل لو انت جربتي مش عارفه ايه، اصل ايه اصل ايه. هنلاقي الكلام ممكن يجرح او ممكن يضايق. احنا بنجرح نفسنا. فانا مش عايزه نفضل في دايره اللوم وجلد الذات وجرح المشاعر دي. لا، الحقي نفسك بنفسك، ما تستنيش حد يجي يلحقك. برافو عليكي يا امان، ان شاء الله هتقدري وانا واثقه فيكي. هايل. خدي نفسك ورتبي افكارك وان شاء الله هتقدري. هايل يا ريهام. هستنى برضو الجمله بتاعتك يعني يا نهله تاني. انا ماشيه بمبدا ان الله اذا كلف اعان. تحطي قدام هدف ده او الموضوع ده هتقدر. عاش يا ساره. لا، مين فينا ما بيقعش؟ احنا بشر، ربنا خلقنا نحاول دايما. برافو عليكي. هتقدري. هايل، انت قدها وهنوصل حتى لو هناخد وقت. حلو قوي. انا عايزه الجمل دي تفضل قدامكم، مش بس على الشات هنا. مش يعني اكتبوها وعلقوها عندكم في حاجه. اكتبيها على سكرين موبايلك، اكتبيها في ستيكي نوت والزقيها على الحيطه حواليكي. انت محتاجه تفكري نفسك بده. محتاجه تفكري نفسك بده. هتعدي زي اللي عدى. برافو عليكي. الطريق طريقك والخطى خطاكي والنور في قلبك. الله يا أصالة. الله. انت قدها وهنوصل حتى لو هناخد وقت. برافو عليكم. برافو عليكم جدا. دي اول حاجه. دي اول حاجه. لازم ابقى انا اكثر جلد الذات. وعايزه اقول لكم ان المهاره دي لما اتعلمتها وطبقتها، مهاره التعاطف مع الذات، فرقت معايا جدا. ربنا يكرمها كوتش نيفين حمدي، هي اللي اتعلمت منها المهاره دي في كورس الذكاء العاطفي بتاعها. وفرقت معايا كليا. كليا انا بطلت جلد ذات ابتديت اطبطب واتعاطف مع نفسي وهدي من المثاليه بقى وكل الكلام الحلو ده، وايه عادي كل حاجه هتبقى كويسه. ومش بوهم نفسي لاني فعلا ابتديت اصدق في نفسي لما بس بطلت دايره جلد الذات. فصدقوني اتس بوسيبل جدا. الموضوع سهل قوي ان انتوا توصلوا له. بس ابتدوا وحاولوا. بس مش مطلوب منكم اكتر من كده. ابتدوا وحاولوا وهتوصلوا. انا متاكده ان مفيش حد هيبتدي ويحاول ومش هيوصل. مهما وقعتي في النص هتوصلي. لان الحقيقه المشكله مش فيكي. اوكي. المشكله يمكن تكون ان محدش علمك انك انت لما تيجي تخططي على مقاسك الحقيقي. عارفين لما بنخطط بالحماس كله، فبنخطط بنسخة واحدة بس. عارفين نسخة كده كلها حماس. نسخة رايقة وفاضية وشايفة الدنيا كلها قدامها وبصة كده من فوق على جوانب الحياة وحاطة كده كل الأهداف بتاعتها، كل حاجة. نسخة. صدق أنا نسيت البرزنتيشن. الحماس خدني وأنا نسيت أقلب البرزنتيشن. الصورة دي عايزاكم تفتكروها، لان هي دي النسخه اللي احنا يعني بنبتدي بيها. اما بنقع بنبقى تايهين كده. ما بنبقاش، بنبقى مثقلين. احنا عايزين نشيل ده كله من على قلبنا. مش عايزين نحس بكده. بنبتدي بالحماس. الحماس يزيد وبعدين تسمعي اشهر جمله بقت مستخدمه في التاريخ: انا فقدت الشغف. كانها فقدت حد من عيالها وخلاص الدنيا قفلت على كده. لا،
الشغف حلو بس الشغف مش محرك. اي حد خد معايا الكورس او ورشه في يوم من الايام سمعني وانا بقول ان المحرك بتاعنا ما هواش الشغف. عندنا الثلاث حاجات اساسيين هم اللي بيحركونا: الالتزام، الاستمراريه، الدافع. هم دول المحرك، هم دول الموتور اللي بيلف عشان يزقك لقدام. في التزام، هستمر، وعندي دافع، هكمل. لكن لو فقدت حاجه من دول هقع وهبتدي في جلد الذات، وتفضل بقى رايحه جايه رايحه جايه. لازم اكسر الدايره، لازم اكسر جلد الذات ده. خلاص. طيب، واحنا بقى بنخطط السنه بتاعتنا زي ما قلت لكم، بنخططها بايه؟ بنخططها باروق نسخه فينا، صح؟ النسخه اللي قعدت وخدت وقت وقعدت تفكر ويلا وهنخطط، صح ولا ايه؟ وخطه كده تمام. الخطه دي من كتر حماسها بتبقى خطه يعني عاليه قوي. اوكي. المشكله مش في الخطه على قد الفكره كلها ان انا كانسانه وانا كست بشكل خاص مش نسخه واحده. انا في مني الجزء، النسخه التعبانه، النسخه اللي عيالها حاطين عليها، النسخه اللي محبطه، النسخه اللي معاها بيبي ومش عارفه تنام، النسخه اللي محتاجه تهدى، النسخه اللي مش قادره وبتشد في شعرها من الامتحانات بما اننا موسم امتحانات. فالخطه اللي بنعملها مبنيه على نسخه واحده، صح ولا لا؟ طبيعي قوي نقع اول ما تظهر واحده من اللي انتوا شايفينهم حوالينها دي، صح؟ عشان كده الخطه اللي تستحمل سنه لازم تستحمل كل النسخ دي، لازم تبقى موجوده معايا في كل نسخه من النسخ دي. وانا تعبانه وانا مرهقه وانا مقريفه وانا مودي مش حلو وانا مثلا فعلا مش نايمه من كتر زن العيال، مش عارفه مهدوده ما بين المدرسه والتمرينات والمش ايه بقى هعمل ايه. فهنا بتجيلنا الفكره او التركيز على فكره الذات الحقيقيه والذات المزيفه زي ما بنقول يعني، او او ذات مش الذات الحقيقيه، ذات المثاليه والواقعيه، خلينا نقولها كده. ماشي، اللي هي الريل سيلف والايدلايزد سيلف. اوكي. في السي في تي بنفرق انا شايفه نفسي ازاي وانا كويسه، وانا فعليا وقتها ببقى عامله ازاي، يعني في معظم الوقت ببقى عامله ازاي. خلاص. لحد هنا كده في حد عنده اي سؤال في اي حاجه؟ اوكي. طيب، تعالوا نشوف ليه بنبدأ بقى متحمسين وبعدين بنقف. تعالوا نشوف كده الأسباب إيه. أول سبب عندنا إن إحنا بنخطط زي ما قلت وإحنا في أحسن حالاتنا. حد كده يقول لي منكم مين فيكم خططت لحاجة كبيرة قوي وهي مرتاحة ورايقة وفايقة، وأول ما تعبت كل حاجة باظت؟ في حد حصل معاه كده؟ اتفضلي يا مها. اتفضلي افتحي المايك وكلمي، أنا معاكي. أوكي. طيب، الو. طبعا. اتفضلي، أهلا أهلا. اهلا بيكي، انا بس ما كنتش عارفه افتح المايك. مفيش مشكلة. انا دايما كل ما بحط خطه وابدا في الستبس على طول على طول بعديها لازم يجي لي تعب. انا جسدي يعني مش تعب، ما اعرفش بقى ده له علاقه ولا لا، بس فعلا كل ما اكون خلاص عندي خطه هعمل حاجه مهمه بتعب جدا، واقعد مثلا اسبوعين تعبانه، بطلع بقى من التعب مش قادره ارجع تاني اللي انا كنت عايزه اعمله ومش عارفه ايه، خلاص انا بقيت داون، ما بعملش اي حاجه، بقف بقى مم. مكاني وافضل زعلانه، ما انا ما عملتش، ما انا ما حققتش اللي كنت عايزه اعمله، التارجت اللي كان نفسي فيه. وما مم. اعرفش بصراحه هل التعب ده بيكون فعلا تعب ولا حاجه نفسيه، مش عارفه بصراحه. ممكن جدا. ما هو في ممكن. عندنا الاعراض السايكوسومتريه، ما هي دي اه. اصلا اعراض نفس جسديه. وارد، انا ممكن. مش طبيبه بس يعني وارد ممكن. اه. لو ما انا فيش دايما سبب دايما عضوي بحسس وارد نفسي جدا. ان انا مش بعرف التزم، يعني عندي مشكله ان انا ما بحبش حد يبقى فوق راسي، يعني اعمل اللي انا عايزاه بطريقتي بمزاجي في الوقت اللي يعجبني. مم. انما اول ما احس ان انا مضغوطه في حاجه مهمه لازم اعملها، عارفه، بحس ان انا ببقى تنشن قوي، يمكن بتعب بقى عشان كده، مش عارفه.
ممكن. اوكي، ماشي، شكرا جدا لمشاركتك. شكرا. شكراً أوي. روان برضو بتقول بتحصل كتير. رفايدة، انا جدا حصل كده السنه اللي فاتت كلها تقريبا، كل ما احاول ابدا بيحصل لي دروب نفسي او جسدي. روان، لان بنحط الخطط احنا فاكرين ان كل حاجه هتمشي بيرفكت، وبعدين يحصل تعب او يحصل تغيير في حاجه وفجاه الخطه تبوظ. برافو عليكي. حنان، كتير وخصوصا مع ضغط البيبي وتعب المذاكره ومذاكره ولادي خطتي بتضيع. تمام. آلاء، مع أول نقد أو تلميح من اللي حواليكي للأسف بهبط وبقع، وكمان فعلا بتعب كتير جسديا ونفسيا، أكمل أنا ده على نفسي عشان أثبت النقد ده. أنت جبتي المفيد، أنت جبتي الليلة كلها. بكمل علشان أثبت النقد اللي اتقال لي. يعني هي الحيلة النفسية فعلا بتتلعب كده، إن أنا بفضل مكملة في اللي أنا فيه، من جوايا أنا بصدق اللي هما بيقولوه، أنا بثبته لنفسي. بتجاهل التعب، وكنت باجي على نفسي كتير لحد ما فهمت نفسي ممكن عادي اتاخر، مش لازم اجري. برافو عليكي. اول ما بشارك مع حد بقف. ماشي يا لولو. اوكي. طيب، اغلبنا بيقعد يخطط زي ما قلنا، وفي حاله نفسيه كويسه جدا نسبيا، يوم رايق، دماغ فاضيه، بنحس ان كل حاجه ممكنه. هصحى بدري بقى وهلعب رياضه وهطور من نفسي وهكلم كل اصحابي وهخرج وهسافر وهتشقل، هعمل كل حاجه. سوبر وومن العظيمه هتعمل كل حاجه، صح؟ ما بنسالش نفسنا بقى اهم سؤال: هعمل ايه وانا مش كويس؟ هعمل ايه وانا مرهقه؟ هعمل ايه وانا عندي ضغط شغل وبيت وعيال ومسؤوليات؟ طب هعمل ايه وانا مش طايقه نفسي؟ مشكلتنا مش اننا بنحلم، مشكلتنا ان احنا بنحلم من غير ما بنحسب الواقع بتاعنا بيبقى عامل ازاي. الخطه اللي مش محسوبه دي تقريبا بتبقى امنيه مش خطه. التخطيط بالعاطفه بيطلع من الذات المثاليه اللي كنا بنتكلم عندها من شويه، اللي هي عندها بقى طاقه ووقت وصبر وحماس وحاجات كتير قوي كده. لكن الاستمراريه نفسها محتاجه الذات الواقعيه اللي هي بتتعب وبتمل وبتتشتت وبتقع. ومن الفرق ما بين الذات دي والذات دي، الذات المثاليه دي والذات الواقعيه دي، بيحصل فجوه. ايه فجأة دي؟ بيحصل فجوه. الفجوه دي تتحول لاحباط وشعور بالفشل، فقع واثبت لنفسي ان هم صح. مثال زي اللي انتوا قلتوه كده: واحده قاعده يوم الاجازه فاضيه، نفسيتها كويسه، انا من بكره هصحى بدري كل يوم واتمرن ساعه واكل صحي بقى واخلص كل الشغل اللي ورايا وانزل الستاير واغسلها واودي العيال التمرين صح؟ تمام. نفس الخطه دي شبه مستحيله يوم ما تصحى مرهقه، ما نامتش كويس بالليل، عندها يوم طويل ومسؤوليات كتير. ساعتها بدل ما هتقلل الخطه بتعمل ايه؟ all or nothing، صح؟ يا هعمل كل حاجه يا باشا، يا اما هوقع كل حاجه زي ما كانت مها بتشاركنا بالظبط، صح؟ هوقع كل حاجه، كل حاجه هتقف. يلا انا كده كده فاشله، هكمل ليه؟ ده برضو من اشهر الانماط المعرفيه في السي بي تي، اللي هو التخطيط بالعاطفه. خطه كامله كلها معايير عاليه، مجهود كبير، فلما ما اقدرش اكملها حاسبها كلها يا 100%. ما عنديش بص، ما فيش نص، مفيش تقليل، مفيش مرونه. العقل هنا يا شايف نجاح كامل يا فشل كامل، مش عارف يشوف حاجه تانية في النص. اتعودت على ان انا اشوف بالمنظر ده، معناه ان احنا بنخطط كاننا هنفضل دايما في احسن صوره. ده مش حقيقي. الانسان مش كده، الانسان طبيعته طالع نازل طالع نازل طالع نازل. التخطيط الصح مش اننا نمنع الحماس، بالعكس الحماس حلو، الحماس جميل، بس التخطيط الصح اننا ما نخليش الحماس ده هو الاساس الوحيد اللي بنبني عليه. الناس اللي خدت معايا الكورس، كنا لما بنيجي نتكلم في السمارت جول وبنتكلم في حرف الاي اللي هو الاكشنبل، دايما اقعد اقول لهم هتعملوه ازاي، امتى، فين، ايه اللي ممكن يمنعني، واللي يمنعني ده لو منعني اواجهه ازاي، وبعدين لو في حاجه مثلا حصلت هقاومها ازاي، طب هكافئ نفسي ازاي. بنعمل سيناريوهات لكل الاحتمالات لازم. لكن لو سبت نفسي على الخطه الاساسيه وما فكرتش هقع. ليه؟ لان انا مش طول الوقت بنفس الطاقه، بنفس الحاله المزاجيه، الحاله النفسيه. انا مش واحده، انا مش نسخه واحده زي ما اتفقنا. اوكي. طيب، تاني هدف او تاني سبب
في حته ليه ممكن نكون حماسنا ما بيكملش بنقع، حته ان هو ده هدف ولا احتياج اصلا، لان في اهداف مش طالعه من احتياجات. فاحيانا كتير قوي بنحط اهداف شكلها حلو بس احنا مش حاسينها. ففي فرق كبير بين ان الهدف ده انا عايزاه والهدف ده انا محتاجاه. اللي عايزاه بتحمس، لكن اللي انا محتاجاه هو ده اللي بيكمل. الهدف اللي مش طالع من احتياج بجد، اول ما يحصل ضغط عليه هسيبه. ليه؟ لانه مفيش دافع، ما عندوش الفاليو بيست جول، او ان هو مبني على قيمه ومبني على احتياج حقيقي، مبني على دافع. انا يمكن شرحت حرف الار اللي في السمارت جول ده في كذا محاضره قبل كده، شرحته حتى في البوستات اللي كانت نازله في شهر 12. ووضحت اهميه ان الهدف بيكون له دافع بيحركك انت، هيعود عليكي انت اللي بالنفع. ما تقوليش انا بذاكر عشان اطلع دكتور عشان ماما، بذاكر عشان اطلع مهندسه علشان بابا. انت عايزه ايه؟ انت هيعود عليكي انت بالنفع في ايه؟ فالمحرك بتاعك ايه؟ الدافع هنا ايه؟ خلاص، تعالوا نشوف كده، نعمل تمرين صغير سوا. اكتبوا كده في الشات ايه احتياجكم السنه دي، كلمه او اتنين. احتياج، حاسين انتوا محتاجين ايه؟ هم. all or none، صح؟ ماشي. محتاجه ترتب وتقبل قصوري، حلو يا رفايده. صحه وقرب من ربنا، هايل. سلام نفسي. ميرو كاتبه انا محتاجه، انا اخس بصحه. إيه السؤال؟ اكتبي لي في كلمه ايه احتياجك السنه دي، اكتر احتياج انت محتاجاه. اقرب من ربنا واهتم بنفسي. انضباط، هدوء وسلام نفسي، هدوء اكتر. ثقة بالنفس اكتر وتقبلها زي ما هي. استقرار وانضباط. صحة وحب نفسي. ارضى عن نفسي. اوكي. اهدى نفسيا، حلو قوي. محتاجة احبني، جميل. ارتب دماغي واكون اهدى. افهم نفسي اكتر. اعرف نفسي. اوكي، فهمت قصدك يا ميرو، قصدك اعرف نفسي. محتاجة اعرف نفسي، حلو جدا. اعرف انا عايزة ايه يسعدني. استمرارية ووجود نتيجة للخطط اللي بحطها. ماشي. التزم بحفظ القرآن والتزم بأدوية صح، هايل، حلو قوي. اسألوا نفسكم بقى، يعني احنا دلوقتي عرفنا اكبر احتياج لينا. اسألي نفسك كده، هو الاحتياج او الاهداف اللي انا حطاها للخطة بتاعت السنة دي هتخدم الاحتياج ده ولا بتضغط عليه؟ يعني اوقات انا بيبقى فعلا اللي عايزاه الهدوء، بس انا حشرة نفسي في كمية اهداف فيها انشطة فيها دوشة مش طبيعية. فتلاقي نفسك الاتنين متعارضين فمش هعرف اكمل. حد تاني مثلا هتلاقوه عايز استقرار، حاطط نفسه في اهداف فيها تنطيط كتير، مش راكز، ما فيهاش ركوز. حد تاني مثلا عايز التزم بحفظ القرآن، حلو، بس مش حاطه لنفسي جدول هحفظه امتى وفين وازاي وليه، وشغله نفسي باهداف تانية سحله يومي وواخده جزء كبير من يومي، فبتضغط عليه. فهمتوا الفكره؟ فانا ممكن يكون عندي خطه، هدف ان انا احبني، اعرف نفسي، تلاقي الاهداف اللي انت حاطاها للسنه ملهاش اي علاقه ب انا هعرف نفسي ازاي. يعني عرفتي نفسك ازاي؟ عملتي ايه عشان تعرفي نفسك؟ عملتي ايه عشان تحبي نفسك؟ ايه اللي انت حاطاه في اهدافك بتاعت السنه دي فيها ده؟ للاسف بعد ما بكتب التخطيط بلاقي انه بيرضي رؤيه الناس ليا، مش حبي وارضائي انا لنفسي. الله عليكي يا الاء، برافو عليكي. ايوه بيحصل وبينتج بعد كده تسويف، بالظبط. بالظبط، لان هو في الاول وفي الاخر حاجه بتضغطني، انا عايزه حاجه وبروح اسعى لاهداف ما بتخدمش الاحتياج ده. عشان كده لما عملت الكورس بتاع التخطيط ابتديت اول حاجه باني افهم نفسي واعرف نفسي، وبعد كده اعرف
القيم اللي بتحركني، وبعد كده اعرف احتياجاتي، انا عايزه ايه في رسالتي في الحياه، انا عايزه ايه، وبعد كده اطلع بقى اهدافي. احنا بنخش انا عايزه اعمل هدف واثنين وثلاثه وهدف في الجانب ده، ايوه طب وبعدين بتعملي ايه عشان توصلي لده؟ هدفي ابعد عن السوشيال ميديا، بلاقيني بقرب اكتر. بالظبط. فهنا الاهداف بتاعتي مش مبنيه على دافع فعلا بيحرك. انا عندي احتياج، لكن اهدافي محطوطه في حته تانية، انا هنا واهدافي هنا، هربطهم ازاي ببعض؟ مش نافع. طيب تعالوا نشوف ايه كمان ممكن يخلينا نقع في نفس الفكر. النقد الذاتي، هنرجع تاني لنقطه جلد الذات. السبب ده مهم جدا، اننا بنتعامل مع نفسنا بقسوه شديده جدا جدا جدا. كلكم اجمعتوا انكم ولا هتقبلوا الكلام ده على اعز اصحابكم ولا على نفسكم، لكن انتوا مش حابين نفسكم كفايه انكم تتعاملوا معاها بنفس المنطلق. لا انا اقسي على نفسي وادي نفسي مليون قلم على وشي، لكن حد تاني لا، انا ببقى طيبه وجميله واموره وبطبطب وبعمل. طب وبعدين؟ اول ما نقع جلد ذات، تك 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 تك، نقول كلام لنفسنا حرفيا لو قلنا لحد هيكسره، هيفتفته. وهنا يجي دور النقد الذاتي مقابل التعاطف مع الذات اللي كنت بقول لكم عليه. بجد انا المهاره دي فرقت معايا جدا جدا جدا. السيلف كريتيسيزم او السيلف كومباشن، التعاطف بقى، ازاي انا بتعاطف مع نفسي. خليني اقول لكم حاجه مهمه قوي. الالتزام مش بيجي من الشده. ناس متخيله ان الشده هي اللي هتخليني التزم. الالتزام بيجيني من الاحساس بالامان، لما احس ان انا مطمنه، لما ابقى عارفه ان انا لو تعبت مش هجلد نفسي، لو وقعت مش هكسر في روحي، لو قصرت مش ههين نفسي. ساعتها بس هعرف اكمل، لاني هبقى مطمنه. لكن لما كل غلطه وراها هجوم، كل وقعه يبقى وراها احساس اني وحشه او ضعيفه، عقلي هيبدا يهرب. قلت لكم قبل كده كذا مره قد ايه العقل بتاعنا كسول، بيدور على دايره الامان. الحته دي انا بقع وبكمل وبخليني واقع، انا ليه اجرب واروح واعمل؟ لا، مش هروب على قد ما هو مش هروب كسل، هو هروب حمايه. العقل بيبعد عن الالم، مخنا بيبعد عن الحاجات المؤلمه. فلو الالتزام ده مربوط بالم، طبيعي ان انا اسيب. فلو انا يعني مثلا لما بنشرحها على حته مثال زي الرياضه، الرياضه لما بتعمليها ممكن يبقى فيه الم جسدي، صح؟ عشان كده دايما بنقول حطوا ريورد، حطوا مكافاه. ليه؟ عشان المخ يربط ان لا، انا حتى لو تعبت هنا في مكافاه، فلا ما بقاش فيه الم، بقى فيه احساس المكافاه اكتر. فبالتالي هجرب ان انا اعمل ده. لكن كل مره يبقى الموضوع الم واقعد اثبت فكره ان في الم في الم في الم، مش هقدر اقوم تاني. وده اللي بيحصل، وبنقع وما بنكملش. ليه؟ عشان الالتزام هنا معناه الم. لا، محتاجين نغير الطريقه اللي بنتكلم بيها مع نفسنا وقت الغلط. انا ما ببررش، وما بقولكوش سيبوا اللي وراكم. احنا بنظبط المعادله. بدل ما اقول انا فاشله، اقول ان انا وقعت او تعبت وهقوم تاني. بدل ما اقول خلاص انا بوظت كل حاجه، هقول انا محتاجه اظبط الدنيا على التوقيت اللي انا فيه ده، الوقت ده فيه ضغط فانا هقلله. اللحظه اللي بتبدلوا فيها احساس القسوه او شعور القسوه بامان، بتخلقي مساحه بترجعي فيها لنفسك، ما بتهربيش منها. عشان كان في حد بيسالني نعمل ازاي جلد الذات في الشات، بس انا ما لحقتش اقرا الاسم. تعالوا دلوقتي اكتبي كده في الشات جمله آه هتساعدك ان انت لما تقعي تقومي تاني من غير جلد ذات. بس المره دي عايزاكي حرفيا، انت مش صاحبتك. يعني المثال الاولاني كنت بقول لكم كانكم بتقولوا صاحبتكم، لا، انا عايزه الصوت اللي يخليكي انت تكملي، ليكي انت. عايزاكي المره دي تقوليه وانت حاسه بامان، مش حاسه بخوف. ما تهربيش. كان دوت
you can you are strong. It's okay. عدت خلاص كده. نيفو قلبي اهي يا جماعه اللي بيسأل، انا اتعلمت مهاره التعاطف مع الذات منين؟ من نيفين، من نيفين حمدي، من كوتش نيفين. داليا نورتيني، عادي هتعدي، اجمدي، برافو عليكي. احنا قلنا الجمله الاولانيه يا الاء لما كنا بنطبطب على صاحبتنا، صح؟ اللي قلناها في الاول. قوليها بقى انت دلوقتي لنفسك، تبقى جمله امان ليكي، انت بتطمني نفسك، مش هتجلدي ذاتك. ايوه غمضي وكملي، دي اسوأ حاجه ممكن تحصل، مفيش مشكله، كملي. حلو، كملي. من بعد ما وقفتي كله هيعدي، حققنا حاجات كتير قلنا مستحيل انها تحصل لربك كبير. حلو قوي، انت فعلا جبتيها بالظبط. ده اللي كنت بقوله النهارده لحد بيقول لي انت مش هتتغيري عشان ما تضغطيش على نفسك، قلت له لا بالعكس، انا محتاجه افهمني وافهم احتياجاتي. برافو عليكي يا الاء. تعملي المكافاه ازاي؟ المكافاه بتبقى يعني حاجه انت بتحبيها، وبنعمل قائمه كده بالحاجات اللي ممكن تبسطنا ونحبها، واكافئ نفسي على قد الهدف اللي انا عايزاه. بتفرق من حد للتاني. طريق النجاح خطوه. برافو عليكي يا ليلي، حلو قوي. كله هيعدي وكملي، واكيد ده الخير، لانه باذن ربنا هتقدري تتخطي وتفهمي نفسك اكتر وتفهمي محتاجه ايه. برافو عليكم قوي، برافو عليكم. حكونا مطاطا، حلو ده، حلو قوي. طيب تعالوا اقول لكم بقى رابع السبب، وده المفتاح. اوكي، ده المفتاح اللي هيساعدنا ان احنا نتغير تاني. يعني يساعدنا نرجع او نقوم بعد الوقوع بطريقه عمليه شويه. السبب الرابع ان احنا ما عندناش نظام او سيستم يوقفنا من اول وجديد على رجلينا تاني. تمام، افتكروا كده معايا لما بتقفي او تقعي في اي حاجه انت عايزاها، في اي هدف انت عايزاه، بتقعي فتره قد ايه قبل ما ترجعي تاني تحاولي من جديد؟ يوم، اسبوع، شهر؟ ما بترجعيش؟ سنتين؟ ايه؟ خدوا بالكم احنا هنا مش بنقيم نفسنا بعدد الوقوع، اوكي؟ احنا بس عايزين نشوف سرعه الرجوع عامله ازاي. بناخد قد ايه عبال ما بنرجع ونقف على رجلينا تاني؟ ممكن تكوني كده بتاخدي قد ايه وقت؟ شهور لو احبطت، شهر، على حسب الوقعه. ماشي، هرد عليكي يا ميرو في موضوع بعمل مكافآت واخدها من غير ما اعمل حاجه. حاضر. ايه تاني؟ شهر او اتنين، بتختلف على حسب، ممكن اسبوع او شهر، احيانا شهر. لا الحمد لله في اغلب بحاول اقف على طول. برافو. ممكن اسابيع لحد شهر، شهور شهور شهور، وممكن ما ارجعش تاني. ده حقيقي، ممكن ما نرجعش، ممكن تاخد فعلا شهور، عمر رايح كده، عارفين؟ وقت عمال يعدي. احنا اتعلمنا دايما نبدأ، صح؟ ما اتعلمناش نرجع تاني نقف. وقعة واحدة احيانا بجد بتحسسنا كل اللي قبلها اتلغى. صباح الفل. راح بالكتار. ده مش ضعف، ده غياب بس للطريقة او السيستم اللي عايزين نتعلمه عشان نرجع تاني. عشان احنا اتعلمنا ان الوقوع ده مش غلط، احنا اتعلمنا النهارده خلاص الوقوع ده متوقع، طبيعي. هلاقي السكه كده مش كلها اسفلت، هتلاقي مطبات في النص، هتلاقي مطبات وحفر يعني عادي. عمرك مشيتي في طريق بعربيه ما فيهوش كده؟ مستحيل، هتلاقي فيه. فالفكره كلها ان احنا ما عندناش نظام نرجع بيه بسرعه. واغلب الستات، بما ان كلامي موجه للستات بشكل اكبر، اول ما بنحس بالضغط والتعب بنحس كل اللي قبليه مجهودنا راح، ما بنحسش ان احنا في حاجه اتعملت وقعت. اغلبنا بيحس بحته ان كله خلاص بخ. هنا عقلنا بيربط ما بين الوقوع والفشل، خلاص، اللي هو الاول اور ناثينج اللي كنا بنتكلم عليه من شويه. خلاص، فمحتاجين ايه بقى؟ التخطيط اللي يستحمل معانا سنه، السيستم ده ليه كذا خطوه. يعني لما اقول عايزه اخطط تخطيط يديني سنه قدام اعرف فعلا اكمل، يبقى معايا حاجه تقومني، حاجه تعرف تخليني اكمل. اول حاجه في النقطه دي اني افهم نفسي. اول حاجه كده لازم افهم نفسي، انا عايزه ايه، محتاجه ايه. الاحتياج اللي انا عايزاه ده بيهدف يعني لحاجه هتعود بالنفع عليا، انا فعلا عايزاها، ولا زي ما انتوا قلتوا كده في الكومنت ارضاء الناس التانيه؟ انا بعمل الحاجه دي ليه؟
انا دايما بقول المثال ده يعني على نفسي جدا في اي سيشن او في اي حاجه في نفس الموقف ده. لما كنت باخد الكورسات بتاعه تعلم اللغه الهنديه، يا لهوي على اللي سمعته، يا لهوي ما اقولكوش. ما كانش فيهم حد فاهم قد ايه دي حاجه فعلا بتبسطني، فعلا بتخليني يعني ابقى في مود حلو. اللغه دي انا بحبها وبحب اسمعها وبحب يعني اتناقش بيها واتكلم بيها واتفرج على افلام وحاجات بيها انا بحبها، بتبسطني يا جدعان. انا هدفي من وراها اسعاد ذاتي بس. end of story. لا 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 لا، روحي اتعلمي انجليزي ولا فرنساوي ولا الماني ولا حاجه كده تنفعك يا ستي، هي نفعاني، انتوا متضايقين ليه؟ لو كنت فكرت زي الناس وعملت اللي يرضي الناس، انا كنت حرمت نفسي من متعه وحرمت نفسي من اصحاب اتعرفت عليهم ومعلمه جميله وعالم كده كان لطيف جدا، وعملت ذكريات جميله جدا. ليه؟ عشان بس ارضي حد تاني. فالفكره كلها ان الهدف بتاعي يبقى مرتبط بيا، وحاجه كمان الهدف ده يكون قوي شديد جامد، ليه عمر ليه نفس، مش هدف قصير، مش بس عايز حماس، لا، حاجه اقدر ان انا اطلع بيها بنفع تعود عليا بيه. ممكن حد فينا يبقى محتاج راحه فتحط على نفسها اهداف زياده تتعبها اكتر، محتاجه امان تحط على نفسها اهداف تضغطها اكتر، فاحساس عدم الامان يزيد فيضربها في مقتل. لا، شوفي احتياجك النفسي الاول، الاحتياج النفسي. يعني وانا بقول لكم احتياجاتكم ايه، في ناس كتير قوي قالت احتياجات نفسيه زي الهدوء، زي الاستقرار، الامان، حلو، بس في ناس قالت اهداف تانية ماديه شويه، مش ماديه بمعنى فلوس، ماديه اللي هي حاجات ملموسه تعملها. لا، شوفي احتياجك النفسي، انت محتاجه ايه، ده اول حاجه. تاني حاجة أنا قلتها للناس اللي شوية بتبقى مضغوطة، شوية لسه بتبتدي في عالم التخطيط، شوية دنيتها ما فيهاش استقرار، ما تكركبيش الجوانب بتاعت حياتك كلها فوق مرة واحدة ولازم أعملها كلها. ركزي على أهم 3 دلوقتي، ال3 اللي ممكن يظبطوا لك الميزان شوية. ال3 دول بيختلفوا من حد لتاني. احنا طاقتنا مش مفتوحة لكل حاجة وفي أي وقت وفي كل حاجة، مش مطالبين أصلا إن احنا ننجح في كل حاجة في نفس الوقت. احنا عايزين نعمل تناغم في حياتنا، مش انا لازم اجيب 10 في كله، لا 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 لا. والتقليل ده مش فشل، التقليل ده احترام لامكانياتي ولطاقتي الحقيقيه. انا بحترم نفسي، بحترم طاقتي، بحترم حدودي، بقدم لنفسي حاجه تساعدني اطلع لقدام. ثالث حاجه، الهدف ده ينفع وقت التعب، الهدف ده ينفع وقت التعب، مش هدف كده اول ما اتعب يوم ايه واقع. هدف اول ما احس ان انا وقعت خلاص الهدف بتاعي راح. انا بحب اعمل روتينات. انا اتكلمت على ازاي نعمل روتين وعاده في الكورس بتاع التخطيط المجاني اللي على اليوتيوب. هتلاقوا التو سيشنز دول موجودين مسجلين اللي عايز يسمعهم. ازاي نعمل الروتين وازاي نكريت الروتين والعاده وكده. طيب انا بحب اعمل بقى روتين لايه؟ روتين الوقت اليوم العادي خلاص، روتين لايام المدارس، روتين لايام الاجازات، روتين ايام البريد، روتين ايام ضغط الشغل، روتين ايام المرض والتعب. اما ببقى تعبانه، جاي لي دور برد، عيانه، سكري مش متظبط، عندي مرض جسدي، تعبانه، هعمل ايه؟ بقلل كل حاجه، بعمل تقليل لكل حاجه. الشغل بتاعي بقلله، الحاجات شغل البيت بقلله جدا، بخليه الحاجات البسيطه قوي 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 اللي تستحمل، يعني حاجات ما تاخدش مني مجهود. اعملوا روتين لكل نسخه منكم في الحاجات الكبيره. يعني انا مثلا عندي دلوقتي روتين المدرسه. اكيد الحاجات اللي بنعملها في المدارس مع ضغط المذاكره والمشاوير بتاعه المدارس والتمارين والمش عارفه ايه، ما بيبقاش عندك الوقت انك تعملي كل حاجه في كل وقت في كل ده، مش هينفع. يعني انا مثلا والدتي فاهمه ومقدره جدا ان انا وقت الدراسه فعلا زيارتي ليها بتبقى قليله، ما عنديش وقت، يعني الوقت على قد الاولويات اللي انا حطاها. انا مسستمه اولوياتي على الروتين والضغطه دي. انا ما بقولكيش ان انت ساعتها تلغي خالص، احنا بنقول ايه؟ نقلل مش نلغي.
بحيث ان انا بقيت فاهمه في الوقت ده امكانياتي ايه، هقدر انفعها بايه. فاعمل ايه؟ خطه ايام التعب. خطه ايام التعب. السنه اللي بتكمل مش سنه الحماس بس، سنه التقليل. التقليل هنا مش انسحاب، التقليل ايه؟ ذكاء. انا ما سبتش، انا قللت، وده فرق كبير. بدل ما اعمل كل حاجه يا ما اعملش حاجه خالص، انا هكمل بس واحده واحده. خلاص. نعمل ازاي بقى الخطه دي؟ تعالوا اقول لكم نعمل ازاي الخطه دي. هما الخمس الاربع خطوات اللي احنا شايفينهم قدامكم دول. خلاص. اول حاجه، اعرف ايه الحاجات التريجرز، او الحاجات اللي هي ممكن تعطلني، ممكن توقفني. اوكي، انا ما بتكلمش على الطوارئ، الطوارئ اكيد اسمها طوارئ. اوكي، لكن انا بتكلم في العادي، ايه الحاجات اللي ممكن توقعني او توقفني. تعب، ضغط شغل، سفر، احباط، حته نفسيه كده معينه، انا عارفه لما بدخل في الحته دي بعمل ازاي. فحته ان انا ابقى عارفه ايه التريجرز، او حته الحاجات اللي بتوقعني، زي ما قلت لكم كده، روتين لكذا وروتين لكذا وروتين لكذا. ببقى فاهمه نفسي انا ببقى عامله ازاي في الوقت ده، فهعرف ان انا اتصرف ازاي. حلو. عرفت كده المواقف، يبقى اول حاجه اعرف المواقف اللي ممكن توقعني، عشان لو حد عايز يكتب. اول حاجه اعرف المواقف اللي ممكن توقعني. تاني حاجه اكتب خطه بديله للمواقف دي. اوكي. يعني بدل ما انا بتمرن مثلا رياضه كل يوم، بمشي كل يوم نص ساعه، فانا هخليها في اليوم اللي انا فيه تعبانه او مش قادره، بدل ما هيبقى كل يوم هخليهم 3 ايام بس، وهتبقى 10 دقائق تمارين خفيفه او مشي جوه البيت بس. انا ساعتها ما وقفتش، بس عملت ايه؟ قللت. وده هيخليكم تستمروا وتكملوا اكتر. ليه؟ ما حسيتوش بالحته بتاعت انا وقعت فخلاص بقى يلا، ما هو كل ما احنا متفقين بقى ان كل اللي فات ده ما يروح. لا، انا لسه مكمله، وكده كده انا عامله سيستم من البدايه، فانا ما وقعتش. احساس فكره الوقوع دي انا مش هحسه اصلا. انا مكمله، انا دلوقتي بس تعبانه، فانا بسستم نفسي على التعب اللي انا فيه. طيب مثلا لو حسيت باحباط، حاجه من الحاجات اللي بعملها برضو في الكورس بتاع حياتك على المسار الصحيح، ان احنا دايما بنكتب في بدايه السنه 100 نعمه بنستشعرها، اللي هو الامتنان، بس انا بحب اسميه استشعار النعم. 100 حاجه احنا حاسين بنعمتها. خلاص. وقت الاحباط بقى بنرجع للحاجات دي قوي، وشوفي كده النعم اللي انا غرقانه فيها. مثلا عندنا ممكن نكتب رساله لنفسنا، اول ما اقع ارجع لها تاني. قائمه الانجازات، ارجع اقراها وافكر نفسي انا مش فاشله. الحاجات دي بتقومني. فبيبقى عندي بلان، عندي خطه لوقت التعب، عندي بلان لوقت ما ابقى نفسيا مش احسن حاجه، هقوم نفسي ازاي. بدل ما استسلم لافكاري، لا انا هحاربها، هقومها. ده اللي هيخليني اكمل، ده اللي هيخليني بدل ما انا متحمسه بس انا مستمره، عندي استمراريه. حاجه ثالثه ممكن برضو نعملها، ان احنا نقسم الهدف الكبير لحاجات صغيره. يعني كنت لسه والله بالصدفه النهارده بتناقش مع واحده من صحابي على موضوع خطه تنظيف البيت وكده. ففي ناس بتحب انها تعمل الكلام ده في رمضان عشان العيد تبقى كويس. انا بالنسبه لي لا، انا اعمل الحاجه دي تاخد معايا شهرين، ما عنديش مشكله، بس اخش رمضان ده وانا فايقه ورايقه كده ومش شايله هم حاجه، وبعمل الحاجه هدف صغير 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 على مهلي قوي، مهام يوميه بسيطه، لحد ما اوصل اللي انا عايزاه. محدش بيجري ورايا، في الاخر انا بعمل ده لنفسي. فمين هيجري ورايا؟ انا اللي بجري. فانا هجري على مهلي، هجري على سرعتي، هجري على مقداري، هجري على مقاسي، مش على مقاس حد تاني. خلاص. اخر حاجه اني اعمل قاعده امان بسيطه لنفسي. اوكي، يعني ايه؟ يعني اليوم اللي انا ما اعملش فيه الحاجه، هعمل حاجه صغيره قوي بس. يعني لو انا هدفي ان انا بقرا مثلا كل يوم نص ساعه، انا هقرا سطرين 3. قليل دائم خير من كثير منقطع. حاجه صغننه قوي. يعني مثلا هقول لكم على حاجه،
وقت التعب او وقت ما انا ببقى تعبانه بيبقى من الحاجات التقيله على قلبي، مش هكدب عليكم، السكين كير روتين. يعني الحاجات دي بتبقى تقيله قوي في الوقت ده، أنا مش قادره اقوم، انا تعبانه. فعامله لنفسي ايه في ضمن السكين كير روتين بتاع التعب؟ ان انا كل اللي هعمله هغسل سناني، هسرح شعري، ومثلا ان انا هرش بس بودي سبلاش كده من بعيد وخلاص. حد هيقول لي ما هو ده مش حاجه، بالنسبه لكم مش حاجه، بس بالنسبه لي ده روتين ايام التعب، فانا راضيه بيه. فهي الفكره ان انا ربطت دماغي بان انا عارفه وقت التعب انا هعمل ايه وهعتبره ايه. انا لو بدل ما اقع في ده ممكن مثلا غسول بس، بدل بقى ما غسول وكريمات لا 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 لا، انا دلوقتي تعبانه، فانا مقدره نفسي، مقدره ذاتي، بعمل اللي على قدي. بس بعمل اللي على قدي ده بحيث ان هو يناسبني انا، يناسب حياتي انا، ما بيناسبش اي حد. وبس في ناس بتقعد على الجروب برضو بيلفتوا نظري، عايزين انتوا هتعملوا الهدف ده ازاي، طب مش عارفه ايه. مش يعني يا جماعه هي مش بلان فيتس اول، ما فيش كده، ما فيش خطه بتبقى مقاس للجميع، فاهمين؟ م- م- كل واحد حسب نفسيته، حسب صحته، حسب قدرته الجسديه وقدرته الفكريه وقدرته النفسيه قبل كل حاجه. فعقلنا دايما بيربط الوقوع بان احنا وقعنا ودي اخر الدنيا. احنا بقى عايزين نعلمه ان النجاح ممكن يكون جزئي عادي، وما فيهوش، ما اسمهوش فشل مطلق، لا لا لا، هقدر ان انا اقوم. فمن النهارده وانتي بتحطي الخطه بتاعتك بتاعت السنه، حطي خطه ايام التعب، ايه اللي هيخليني اكمل. ما تنسوش في البدايه خالص احنا اتكلمنا في الاساس عن الدافع اللي بيخليني اكمل، واتكلمنا عن ان اللي بيخليني اكمل ما هواش الشغف بتاعي وما هواش الحماس، اللي بيخليني اكمل التزامي، دافعيتي واستمراريتي. اللي بتابعنا بقاله سنين على جروب الفيسبوك، كنا بنعمل تحدي اسمه تحدي الاستمراريه. في حد هنا موجود من ايام تحدي الاستمراريه على الفيسبوك يا ولاد على الجروب؟ اعتقد سلمى وريهام، قولوا انتوا مين. ريهام، فكر ارجعه لكم يا ريهام والله. ها، بس ما كنتش بشارك. هدى، ازيك يا هدى، نورتي. يا اهلا بكل اهل الجزائر. يا ريت والله، حاضر هكلم حظابط منا، حاضر واجيبها. ولا ليه؟ لا موجوده، يلا يا لولو. انا كنت معاكم، فادني كتير، حلو. بس كنت بتفرج بس. ليه امشي وراكم بالعصايه بعد كده. لا، بصوا يا حلوين، لما بنعمل تحدي على الجروب او تشالنج او كده، بيبقى هدفي منه فعلا ان انا الا بتقول لكم هجيبكم كلكم على الهوا. انا متفهمه والله يا هدى، متفهمه كلكم، انا كمان كنت بتفرج، بس ان شاء الله نشارك. الهدف من التحديات او الحاجات اللي بنعملها، احنا مش هدفنا حاجه من وراها قد ما ان احنا بنحاول نساعد بشكل او باخر. ففي ناس بتحس ان هي لما اتدبست في البوست بتبتدي تتحمس وتشارك. انا عايزاكم تكملوا، انا هدفي كله ان انتوا تاخدوا على الاستمراريه. انا في الاول وفي الاخر الكومنت مش هيفيدني انا شخصيا بحاجه، فاهمين؟ لكن لما انت تعملي الحاجه علشان ترجعي تكتبيها في البوست وتشجعك زقه وماله، لو دي حاجه بتزقني لقدام يلا شجعي نفسك. بس في الاول وفي الاخر لازم الحاجه تبقى عايده بالنفع عليكي، لازم انت اللي تبقي مستفيده في الاول، لازم انت اللي تبقي قادره وعايزه والهدف ده شغلك وعايزاه. عايزه اقول لكم بس في النهايه كده ان انت مش محتاجه تبقي اقوى، ولا تبقي اجمد واحده، ولا المثاليه، ولا سوبر وومن. يعني انا دائما وابدا بأناشد بمنع السوبر وومن، احنا مش سوبر وومن يا جماعه، احنا ناس عاديه جدا. انا بس محتاجه ابقى احن على نفسي. خدوا كده قرار من النهارده ان انتوا السنه دي ما تبقاش عايزه منكم شده على نفسكم، تبقى عايزه امان. مش عايزين سنه مثاليه، عايزين سنه نعرف نكملها حتى واحنا مش كويسين، يعني نرجع تاني من غير ما نكسر نفسنا. اتفقنا؟ انا كده خلصت سيشن النهارده. اتمنى ان هي تكون فرقت معاكم
واتبسطتوا بيها، وحولنا البنوته اللي كانت مثقله بالهموم في البدايه اللي هي كانت دي، قدرنا نحولها للمتفائله بالحياه اللي هي دي دلوقتي، وان احنا هنكمل واحنا رافعين راسنا عادي، بنقع ونكمل ونقوف. الطريق زي ما احنا شايفينه طويل، طريقنا في الحياه كله طويل، فلازم نتعود نقع ونقوم، نقع ونقوم، نقع ونقوم. صدقوني الموضوع لما بيبقى الفكره نفسها متغيره جواكوا والله بتفرق، والله بتفرق نفسيا بقى وعلميا وكل حاجه. يعني الموضوع هيفرق معاكم جدا جدا جدا. خلوني قبل ما اقرا رسائلكم الجميله اللي في النهايه اقول لكم ان احنا باذن الله في شهر يناير هننزل ورشه تخطيط رمضان. اوكي، بما ان شهر رمضان باذن الله هيكون شهر رمضان هيكون في شهر فبراير او منتصف فبراير، فعايزه اقول لكم على الورشه اللي انا بعملها لرمضان. الورشه دي عشان طبعا كلنا بنستقبل رمضان بحماس كبير واحلام كده ان هو يبقى مختلف ومليان بركه وخير وسكينه، ونقعد نقول انا هقرا القران كله وهصلي التراويح كلها وهركز على العباده. لكن احيانا مع بعض الناس الايام بتجري والمهام بتضغط علينا، وبنلاقي الشهر خلص واحنا ما حققناش ربع اللي كنا مخططين له قوي في خيالنا. فمن هنا بتيجي اهميه التخطيط لشهر رمضان، لانه من غير خطه واضحه بيبقى مجرد ايام بتمر علينا. وبرضه هتعملوا لنفسكم خطه بلان بي لو تعبتوا، نفس الكلام. الموضوع طبعا ان هو مش مجرد ايام بنقضيها في صيام وعباده، هي فرصه ان احنا فعلا نعيد تقييم حياتنا، ننظم وقتنا. التحدي بيبقى ان احنا اما نلاقي مساحه لكل حاجه في حياتنا من غير ما نحس بالضغط. عارفين السيشن او الورشه دي معموله بستايل الكوتشنج شويه، فده بيخليها مختلفه. ليه؟ لان هي بتخاطبك، انت بتخاطب كل واحده فيكم لوحدها، لان انا بوجه لك الفكره او السؤال وانت اللي بتحاولي تحطي الخطه بناء على السؤال ده بما يناسب حياتك انت مش حياه حد تاني. اللي بيخلي الكورس ده شويه مختلف ان انا هتعلم ازاي ابني خطه يوميه متوازنه فيها تناغم، فيها عباده وشغل وبيت وفيها كل حاجه. فيها تطبيقات عمليه مش مجرد نظري، يعني فيها تمارين بتتعمل، حلول للتحديات اللي بتقابلنا زي الارهاق، التاجيل، ضغط المهام، كل الحاجات دي، واني اعمل عادات تكمل معايا مش بس رمضان، وافهم ازاي العباده محور كل حاجه انا بعملها. يعني شغلي محوره الاساسي ازاي اخليه العباده وهكذا. و ان شاء الله يعني يبدا يعيد تشكيل كده العادات بتاعتنا، ونخرج من الشهر ده مش بس راضيين عن العباده بتاعتنا، راضيين عن حياتنا كلها. الكورس ده او الورشه دي مدتها يومين 2 بس، وسعرها رمزي. اللي حابب ان هو يشترك يبعت لي، واللي حابب يشترك ومش هيقدر ان هو يدفع الاشتراك بتاعها برضه يبعت لي. ما تشغلوش بالكم بحاجه، الورشه دي بالذات اللي حابب يحضرها وعنده نيه ليها يبعت لي وبس، يعني مش عايزه اكتر من كده منكم. خلاص، وانا معاكم في اي حاجه. تعالوا بقى اقرا الرسائل الحلوه بتاعتكم دي. شكرا جدا على السيشن الجميله، الله يخليكي، ربنا يخليكي. الواحد كان محتاج يسمع الكلام ده. اشكرك يا كيتي، كيتي اشكرك جدا. استفدت من روتين ايام التعب وما اكثرها يعني بدل جلد الذات. اشكرك جدا، اشكرك. يا منة الله، جزاك الله خير الجزاء. اشكرك يا ليلي، ميرسي جدا. مش عايزاها تخلص، كلامك حلو. الله يخليكي يا حنان، ربنا يخليكي، كلك ذوق. جزاك الله كل خير. اشكرك يا حفصه، نورتيني، ربنا يكرمك. فعلا استفدت، وانا اصلا كنت ناويه ابطل جلد ذات وابطل المثاليه دي واكون عقلانيه في اختيار اهدافي على حسب ظروف حياتي. شطوره يا هدى، فخوره بيكي جدا. امل، الله يكرمك يا رب، كلامك بلسم، الله يخليكي، تسلمي. اشكرك يا ندى، شكرا جزيلا. داليا حبيبتي، جود لك في الكورس الجاي. اشكرك يا داليا، جميله حبيبتي. ايه تاني؟ أصالة، جزاك الله، ربنا يخليكي، أول مرة ليا ومش آخر مرة. نورتيني يا آلاء، نورتيني. سنة سعيدة عليكي إن شاء الله، عليكم جميعا. حبيبتي يا ريهام، أنا كمان بحبك قوي، ربنا يخليكي يا حبيبتي، تسلمي يا رب، ربنا يخليكي يا رب، تسلمي جدا. شكرا ليكم جميعا على إيه ده؟ أيوه افتكرتك طبعا، بلاك مون، صح، فاكراكي. أيوه طبعا، في ناس يا جماعة كده الواحد عارفهم وعارف مشاركاتهم، لا ما بيتنسوش. ازاي؟ كل مرة في إفادة مختلفة. لولو قلبي، أشكركم، شكرا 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 جزيلا. إيمان، شكرا جدا والله، أنا اللي متشكرة ليكم، متشكرة كل كلامكم الحلو. هنودة الجميلة، أشكرك،
اشكركم جزيلا على وقتكم. شكرا يا نور، شكرا شكرا شكرا. نفسي اخد سكرين شوت من الكلام ده، مش عارفه اخده ازاي. كلامكم حلو قوي. شكرا جدا ليكم، اشكركم شكرا جزيلا يا رب. الله يعينك ويقويك يا دكتور، الله يقويك ويعينك. ان شاء الله مسجله وهتنزل على اليوتيوب في اقرب وقت. هتلاقوها يا اما في اليوتيوب على طول على القناه، او هنزلها لكم باذن الله على الجروب بتاع مساحه وعي. هنزل لكم اللينك بتاعها اول ما تنزل باذن الله. سنه سعيده عليكم جميعا، وانتوا كلكم جمال، ومشاركاتكم هي اللي بتحلي السيشن وبتديها معنى وطاقه. اشكركم جدا جدا جدا، نورتوني، واتمنى ما اكونش طولت عليكم، واشوفكم على خير يا رب. والله ما عايزه اقفل من كل كلامكم الحلو ده، ربنا يبارك لكم يا رب، ربنا يخليكم. اشكركم شكرا جزيلا جدا جدا. لو حد عنده اي سؤال في اي حاجه انا موجوده، لان انا مش عايزه اسيب الكلام الحلو ده يضيع مني من غير ما اخده سكرين شوت بصراحه. شكرا جدا، شكرا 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 جدا. أشكركم جزيلا، شكرا جزيلا. أشوفكم على خير بإذن الله، وأشوفكم محاضرة تانية قريب بإذن الله. أشوفكم على خير، مع السلامة.